اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع القريب وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم احفظ بلدنا هذا آمنا اللهم احفظ بلدنا هذا آمنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين وسائر بلاد المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.